صاحب التاج والمراج والبراق والللم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والللم اسمه مكتوب مرفوع مشكور منقوش في اللوح والقلم سید الارض والعجم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى صدر الهدى نور الهدى طاف الورى مصباح الظلم طاف الورى مصباح الظلم کر پوجا سجنا